السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل في القرآن المجيد: أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المجيد الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين. أيها الطلبة، عطروا قلوبكم بالصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. أيها الإخوة الكرام، الإمام أحمد الزكوان فاضل بريدي عليه الرحمة والرضوان هو شيخ الإسلام والمسلمين، آية من آيات رب العالمين، معجزة من معجزات سيد المرسلين، معروف بأعلى حضرة قريب، ولد ببلدة بريق 10 شوال سنة 72 و200 وألف من الهجرية، الموافق 14 من يونيو سنة 56 و200 وألف من العيسوية. وهنالك نشأ تحت أشراف جده الأعلى الإمام رضا رضوان رضي عنه رب الرحمن، وقرأ على أبيه العلامة المولانا نقي رضوان البريلوي، وعلى العلامة الشيخ مولانا عبد الهدى الرنوري، وصار وهو ابن 13 سنة و10 أشهر عالم بكل علوم الشريعة، ماهرا بجميع الفنون العملية. وبايع الإمام السيد على الرسول المغربية في السلسلة العالية القادمية، وأخذ عنه علوم الطريقة، وكانت حياته طيبة لإحياء الدين والملة، لكن ميله التطبيعي كان إلى الأول، وصنف كثيرا من الكتب الدينية، حتى أن مصنفاته قد تجاوزت عدد 1000، منها الفتاوى الربوية، وهي مشتملة على 12 فرقة سقيمة. أدعو الله أن تقبل جدنا، والله يتمم مقاصدنا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. All letter B, please come on the stage. Please, Mashkura. والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى كل رسول أرسله. أما بعد، أذكركم وأذكر نفسي بإخلاص النية لله تعالى في حضور مجلس العلم،
يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في المسند: إن الناس إذا رأوا المنكر ولم يغيروه أوشك أن يعمهم الله بعقاب. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث أخرى عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكر وليغيروه بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. فهاتان الحديثان الكريمتان كلتاهما تتعلقان بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أهم الواجبات ومن أعظم شعائر الإسلام ومن أسباب صلاح الجميع ومن أسباب نجاة الجميع وإذعانه من أسباب هلاك الجميع. والواجب على المسلمين أن يحذروا عقوبات الله وأن يقوموا بهذا الواجب واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الأمر وذلك المعنى: الأمر بالصلاة، الأمر بالزكاة، الأمر بالحج، الأمر بالصيام، الأمر بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، الأمر بإحسان الوالدين، الأمر بالرجوع إلى الله، الأمر بالرجوع إلى القرآن والسنة، الأمر بالرجوع إلى القرآن والسنة، الأمر بالرجوع عن الضلالة والبدعة، الأمر بتفهيم القرآن، الأمر بتفهيم المسائل الشرعية، لأنه بهذا الأمر قد ينجو المسلم من عذاب القبر ولا يعذب في الآخرة ولا يدخل النار وقد يدخل الجنة بلا سابق العذاب. فينبغي علينا جميعا أن ننشد وأن نعمل، لأن هذا الأمر إذا سكت الناس عنه وانتشر فذنب يلحق كل من علم وكل من علم. وآخر دعوانا الحمد لله الذي جعل الصيام فريضة من فرائض كتابه، والصلاة والسلام على الرسول الهادي الذي خلق مبرأ من كل عيب وجاء بحكم الصيام، وعلى آله وأصحابه الصادقين القانتين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل، سادة الأفاضل وأصدقاء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أتمنى وأريد أن أدخل بين خطبة غير كبيرة في اللغة العربية حول موضوع الصيام، فالأمل منكم جميعا وأن تصغوا آذانكم وتحثوا على عمله. أيها الإخوان في الإسلام، إن الله تعالى فرض الصيام على المسلمين والمسلمات الذين بلغوا الحلم جعل الصيام ذريعة خاصة للحصول على التقوى والبر، حيث أعلن أن الصيام كتب عليكم جميعا. هذا الفرض ليس بشيء جديد، كما قال تعالى: إن
الله فرض الصيام على الصالحة في الأيام الخالية لأنه يريد أن تكونوا متخلقين بأخلاقه وظاهرين من خبث الباطن ودنس الروح تكونوا صادقين في أقوالكم وصالحين متقين في الأفعال. أن الرسول المفخم صلى الله عليه وسلم أعرض عن الصيام بقوله: أيها الناس قد جاءكم شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه تتفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من ألف الشهر. من ولد خيرا ولد ولد. هذا الحديث النبوي يلقي الضوء على أهمية صوم رمضان لجميع المسلمين، فينبغي للمسلمين أن يعظموا هذا الشهر المبارك. ألا نعلم أن شهر رمضان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ألا نعلم أن القرآن كتاب الله. القرآن هو دستور الحياة البشرية. القرآن هو دستور الإنسان. القرآن هو دستور الحياة الإنسانية في جميع حقوق الحياة. هذا القرآن قد تم له النزول في شهر رمضان، فكيف لا يكون شهر رمضان أفضل من الشهور؟ وكيف لا تكون أيام هذا الشهر أفضل من شهر رمضان أعظم فرقانا في الأيام الأخرى؟ إن الله تعالى صرح في كتاب الأخلاق: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. القرآن نزل في شهر رمضان حاملا البركات الكثيرة، حاملا الهداية والرضوان، حاملا الثواب والغفران ودخل الرحمة. الهداية البركات في شهر رمضان، الهداية في شهر رمضان فدخل الهداية والرضوان في هذا الشهر المبارك. وما علينا إلا السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: والعصر إن الإنسان لفي خسر. صدق الله العظيم. أيها الطلبة، عدلوا قلوبكم للصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. الله رب محمد صلى عليه وسلم نحو عباد محمد صلى عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، العمر يعد بالزمان، لك عند الله سنوات محدودة وأشهر محدودة وأيام محدودة وساعة محدودة ودقائق محدودة وزمان محدودة. تخاف أن المرء قائلة له: إن الحياة دقائق وزمان. أيها الإخوة الكرام، الكسب لو مليء كأنيل لا مبالاة، أذل الفرق كلام فارغ سهل لا معنى لها، يقع صادق وشبه الخلقات وتابع للمسكرات. هكذا يدعو وقتنا إلى متى أنت باللذات مشغول وأنت عن كل ما قدمت مسؤول. تعرف الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال عند القياس بديل. لو كان حبك صادقا لعتاته، إن المحب لمن يحب محب. لو نزلت وقتك دعم النامي لقاءاتك لمتابعتك لحصول دروس العلم، للدعوة إلى الله، لكسب المال، للجلوس مع أهل. لا بد من برنامج، لا بد من تنظيم. الوقت لا ينتظر أحد، الوقت يبكى ما قد فات ومعمر غير. ولك الساعة التي يستفيها ولا تغير إلى هذه الساعة. ما مدى فات ومعمر لا تدركه، ومعمر لا تدركه. كم من شاب مات قبله
ما يتوقف عشرات. الوقت ثمين جدا. أنت بضعة أيام كلما عدت يوما عدت بضعة منك. أيها الإخوة الكرام، أول السبب هو الكسب، والكسب من نتائجه الفقر، وهذا الفقر مذموم. هذا الفقر الكسب. لا تقل لي يا سابق هذا سبب الحج في الكسب، لا تقل لي يا سابق هذا سبب الحج في الكسب. إنك مهمات، إنك أولاد، إنك زوج، إنك متطلبات، إنك تنسي الفقر وتسأل الله رزقا حلال وتخرج من بيتك بفقر مبكر. الله عز وجل يتولى أن يرزق رزقا حلالا طيبا. مختلفة الكسب، والكسب من صفات الشعور. مختلفة الكسب، كسب الفلوس، استلقاء، كلام فارغ، مؤمن فقه سمين. دعي النبي صلى الله عليه وسلم إليه وكان طفلا صغير فقال في السن مبكر أنا لا أخلق لهذا. هناك على تستهلك وقت كثير وعزم الناس يلعبون شدي والنرد والعالات قاعدين يلعبون، يعني شيء لا يصدق هؤلاء الناس. صدق الله العظيم وما علينا الا نحمد الله الذي قال في القرآن المجيد والفرقان الحميد: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. ونصلي على النبي الكريم الذي قال: الدين والصيام والسجاد، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الصالحين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. رئيس الاحتفال الموقر وملائكة الدروس وإقبال في الله، إني أشتاق أن أخطب أمامكم حول موضوع الدين والسياسة، فالرجاء منكم أن تنصرفوا إلى خطبتي وتعملوا في الدين الحنيف المقتضى. أيها الإخوة في الإسلام، إن الدين طريق اختاره الأنبياء والمرسلون وسلكه الرجال الصالحون، وهو الطريق يدل على نجم الأمور المختلفة وتنظيم الشؤون البشرية. ألا تشهدون إن الرجل يقوم من نومه قديم يعمله بأن يقرأ الدعاء المعثور الذي في الحديث الشريف: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ألا تخبرون أن الرجل يحتاج إلى استعمال الماء صباحا بعد النوم مباشرة التكبير عند النوم والدعاء الذي ذكر في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هكذا نعتقد الدين الإسلامي. الأمور كلها التي تتعلق بالإسلام ألا نعلم بالدين الإسلامي. حتى
بالصلاة المكتوبة. هذا التعيين يدل على تنظيم الأمور البشرية ونظم الأمور الإنسانية. أنتم تعلمون أن الدين يأمر بالجمعة في أسبوع واحد وبلا كلام.